السلام عليكم حبابي حباباتي، j'espère que vous allez bien. وما خرجت شوية رايحة la boucherie، رحت فرزت هذاك البالكون هذاك، اوف واحد الحالة كانت فيه، دوشت. Voilà، dimanche qu'est-ce que je fais؟ واني رايحة juste لابسه بيجاما، وما تضحكوش تقولوا je sais pas quoi parce que je mets du parfum، c'est pour ça بقات نمشي مخاكين. شوفوا les moustiques، شوفوا فيه، شوف انا بزاف les moustiques لهنا. انا ما عرفتش les moustiques، je sais pas كيف تعيطوا له، الوشواشه ولا je sais pas، ما عندي. المهم ما علينا، كاين واحد الناس قالوا لي، enfin واحد commentaire قال لي كيفاه تقدري، كيفاه زعما عايشه célibataire و tranquille ما عندكش مشكل. Tu sais، انا صافي 5 سنين وانا عايشه وحدي، donc ça me dit rien du tout. Enfin وحدي، كي نقولك وحدي انا عايشه مع ولادي، مانيش وحدي وحدي. Donc ما عنديش la solitude هذيك، même temps عندي زوج صحاباتي، donc معمرين عليا الدار et tout، يعني ما عنديش فراغ. Plus الخدمة تاعي هذه معاكم، يعني نتوما معمرين عليا الدنيا، زعما ما عنديش manque زعما. Voilà، هذا واش نقول لكم. تهبلي عينيا. شاكيب سلام، كنزو سلام، ماي سلام. Bon نجي نعيش معاك. علاه خويا، علاه طيح في الهضرة؟ كيف جيت تعيش معايا انا نزيدك على انا على روحي انايا. انا نهار نطيح في راجل، نطيح في راجل يعيشني، مش انا اللي نعيشو. افهموا يا ناس. Bon انا رايحة la boucherie، voilà نقضي شوية. شوفوا ال quartier تاعنا مليح، يهب ال quartier تاعنا. شوفوا نعطيكم شوية تا. Ah, moi je suis bien toute seule, hein, avec mes enfants, mes amis, avec vous, vous êtes ma famille. يعني je m'ennuie pas. Ah, نشريو des sandwichs تاعنا juste à côté de la maison. La preuve راني خارجه بيجاما درك، مانيش حتى لابسه. شوفوا les statues هادوما des géants. قلت لكم عندنا واحد المناظر، عندنا واحد ال parc هنايا روعه روعه روعه، يعني نعطيكم tout doucement c'est tout. هنا في ال quartier هذا حنا كي شغل voilà كي شغل une famille، يعني حنا من كل بلاصة يعني متلمين، يعني لو جاه ربي هكا كي شغل une famille. معناش مغربي جزيري قبيلي ما نعرفش هو كحلوش، ما نعرفش هو قاوري ولا يهودي، ما عم حنا بشي هذا كل، حنا ما يهمناش حنا. شوف géant هذا bon طيب في الدجاج. لا ما نصورش الناس، احتراماتي ليهم ما نحبوش. السلام عليكم. شوفوا واش عنده تبارك الله. Viande حبيت نشري شوفوا عنده كلش. حبيت نشري واحد blanc dinde والمرقاز غدوه. ونشري الخبز. Bon هنا les bonbons. شوفوا الدلاع تاع المغرب، الدلاع دي charbon pour faire des brochettes. شوف تبارك الله عنده كلش quoi. هاد حانوت تاع واحد مغربي. زيتون. Voilà, après le reste كاع بالكم تعرفوا. Bon, انا واش خاصني؟ خاصني الزبيب البنات، باش من بعد حندير لكم واحد ال recette. واش خاصني تانيك؟ Bon, جبت واحد القفه كبيره. خاصني الخبز demain. نجي ندي 9 خبزات. انا نحسب 6 5 6, on dit 6, c'est tout, c'est pas grave. Dis-moi la levure, s'il te plaît, la levure pour faire les gâteaux. D'accord, merci. Voilà, عنده كلش. Alors voilà, الخضرة، les fruits, saison تاع les pêches دركا. Bon, قال لي لهنايا. Alors هنا ال rayon تاع، شوفوا، اللوز، enfin كاين كلش quoi, du thé. Moi, je vois pas la levure. شوفوا الفلفل تاع المغرب هذا الفلفل. حب الملوك 5 واحد. Ça, tu en veux pas? Voilà, شحال؟ Je veux pas 500 grammes. C'est bon, on arrête là. Allez, Julie, la petite fille. Ouais, merci. Ahmed, عطيني كيلو مرقاز, s'il te plaît. Attends, il va te Ouais. Tu veux, je te Ahmed? Tu peux pas beaucoup. Voilà. واش خيت عندنا, ça fait des années que je connais, ça fait plus que 20 ans. تاع بوكادير. ايوا، منين انت يا احمد؟ ودريهم. لا لا، قول لي صح، لا مغربي، لا mais vas-y، قول لي منين. البوكادير. Non mais non, sérieux, sérieux. عيد. Allez, انت رايح الجزائر، انت انت رايح الجزائر. Bon. يلا. Je vais faire un tour vite fait. Tu es tellement prise. Merci. Allez, Julie, la petite fille. Merci, Ahmed تضحك. Bon, نديك نحوس بكم شوية parce que il y a un peu de monde. نعت لكم شوية ال quartier. هنا parking تاع الطوموبيلات، نهبطو من هنايا. هنا كلشي مبلع parce que c'est le dimanche aujourd'hui. Bonjour Elias, bonjour Amar, bonjour tout le monde, excuse-moi monsieur Foucha. Bon, ça c'est le centre de santé لهنايا. طبيب، وين الطبيب تاعي؟ شوفوا statues هادوما كيفاه كبار. هنايا يجيو يلعبوا الولاد et tout. Les mamans يقعدوا فوق les bancs والولاد يلعبوا. هنا بكري كان centre social، درك ولاو يديروا فيه حوايج اخرين، ولاو يديروا فيه par exemple des fois نجيو نديرو la cuisine لهنايا. Enfin, اللي تحب، les mamans كيكونوا قاعدين ما عندهمش خدمه ولا حاجه، une fois par semaine نديرو la cuisine، كيما نقولوا واحد نهار دير ماكله تاع كحلوشه، نهار دير ماكله تاع جزيريه، نهار دير تاع مغربيه، نهار تاع الشناوه فات، فهمتوني؟ وكاين نهار الجمعه يجيو يديروا الخياطه. هنا قاعدين يبنيو centre santé بصح مازالوا ما كملوش. Voilà. Donc يجيو يخيطوا، كاين ماشينات بزاف اللي تحب كيما نقولوا ترقع الحوايج تاع ولادها ولا تعرف تخيط تجي تخيط. Donc فيه حوايج بزاف. Donc حنايا كيما نقولوا كي يكون القش تاعنا ما نسحقوش، كيما نقولوا صغار علينا ولا تاع الولاد ولا ما علاباليش، ولا حابين نبدلو، نجيبو القش لهنايا نحطوه en fait في البلاصة هذيك اللي قلت لكم. Après يجيو ناس اخرين، يجي اي واحد يتو يحط، يجي يدي هو تانك القش هذاك، مش يتباع ولا حاجه، juste comme ça en fait نديو ونمدو، voilà c'est comme ça. Bon ال quartier كبير بزاف، يعني هذا juste un petit peu, c'est tout. Voilà اللي كاين la crèche راك تشوف فيها، وكاين maternelle، كاين primaire. شوفوا هنايا هديه نهار الجمعة يديروا des activités للولاد لهنايا. نهار الجمعة نجيبكم ان شاء الله، ومرة في الشهر هذه واحد comment dire، لا راح لي الاسم تاعها. Bref يجيو مرة في الشهر يتو يحطوا القش لهنايا gratuit. Après الناس لهنا يحطوا قهوه، يحطوا حليب، يحطوا goûter، يحطوا des jouets pour الاولاد، يحطوا كلش. ولا حاب يجي يدي القش يدي gratuit. كي نقول القش قش قديم quoi اللي نديوه حنايا ولي voilà. Bon هنا كاينه واحد ال jardin، بصح ما عنديش droit ندخل، خصني حتى ن demander كلش باش ندخل. كاش نهار ن demander وندخل. شوفوا juste باش نحكي لكم vite fait. شوفي كاين واحد ها مدايرين له juste une petite maison هكا، هو SDF ما عندوش وين يروح هذاك السيد. Donc هو متكلف ب petit jardin هذا. Donc نقول لكم c'est quoi المشكل تاعو هذا ال jardin. Au fait هذه واحد طريف هيك تاع الارض دايرتها la mairie، كيما نقولوا تحب تجي تغرس حاجة يعطيو كيما نقولوا متر ولا مترتين غرس فيها. كيما نقولوا je vous donne un exemple، كيما نقولوا تحب تغرس نعناع، واحد يحب يغرس طماطم، واحد جلبانه، يعطوك متر ولا زوز وتغرس انت واش تحب فيه. Au fait histoire de تجي ت changer un peu les idées لهنايا وتشوف شوية الطبيعة وتغرس شويه، voilà تكون عندك شوية ارض صغيره، voilà c'est tout، تشم شوية الهواء. Bon la porte elle est fermée, y a personne، sinon راني demandيت ندخل et tout. كاش نهار et tout نجي نعطيلكم تموتوا بالضحك. واحد غارس طماطم صغيرة هك، des cerises، واحد جلبانه، واحد فلفل، كل واحد واش يغرس. انا déjà كنت غارسه هنايا الكزبر، après وليت ندير في البالكون تاعي، parce que انا عندي البالكون تاعي كبير ونقدر نغرس واش نحب ونعناع و tout. درك شاح لي كلش، خاصني نعاود منها وجيت. Vu كنت مريضه هذوك الايامات donc ما غرست والو، ما شربتهمش، كلش شاحيتو. خاصني ندير ال tuyau dans la semaine هادية ونسيق هذاك البالكون معاكم، نغسل des tapis ونغرس شوية des fleurs et tout ça. نعطي لكم comme quoi حنا في فرنسا بصح كاينين حوايج نقدروا نديرو، وانا الحمد لله ربي طيحني في واحد ال quartier يعني bien، الحمد لله، on est كي شغل une famille، يعني y a rien à dire. C'est vrai ال quartier مش اي واحد يقدر يسكن فيه، il est dur au début، mais une fois تعرف على الناس et tout. كيما انا عندي واحد 25 وانا ساكنة هنا، c'est comme ma famille، كنعرفهم كلكم، voilà ما عندناش problème يعني مع بعضنا. Mais كون يجي واحد un étranger ما يقدرش يجي ال quartier هذا. كاينه واحد l'association هنايا هاهي، voilà نجيو هنايا، يجيو les mamans يشربوا قهوة الصباح، après يجيو يحفظوا الولاد. يديروا des activités pendant les vacances. وكاينه واحد l'association اللي هي الا كنشوفوا فيها، هي وين نديكم تشوفوها، هذيك تان كي يديروا فيها الولاد des activités، يديوهم des fois la piscine، des fois يلعبوهم هكا des jeux، يديروهم des dessins، حوايج بزاف comme ça. غنعت لكم هذيك و شوفوا ذاك الراجل قاعد يسيق في البالكون تاعو، normal، il dérange personne، كيما كاك البالكون تاعي انا، mais bon خصك تشوفوه من الداخل. خصني نصبغ وخصني، تعرف، وحده مرا وحدها، c'est pas facile، mais bon، الحمد لله، c'est tout، je fais ce que je peux. ها شتو هاد كي voilà، يجيو الولاد تميت كيتو. وكاينه وحده derrière aussi كنت نخدم معاهم aussi، mais انا كنت نخدم مع زوز، انا ندير bénévole، c'est tout، يعني ما نخلصش، نجي juste pour plaisir، c'est tout، نخدم comme ça، c'est tout. كي نعود قاعدة نجي. bon، انا نروح نكمل القضية تاعي مع boucherie. Bon، نقول لكم bisous، à ce soir، bye، بسلامة، ciao، bisous، bonne journée.